باللي كل شيء دائر نعيش. دكتورة حسين، طبيبة مختصة في علم الأوبئة وقائد المؤسسة العمومية للصحة الجوارية عين تيموشنت. اليوم رانا في مقر دائرة عين تيموشنت لتلقيح الموظفين ضد وباء كورونا. donc العملية الحمد لله رانا ندشروا فيها، وإن شاء الله تكون تتم على أكمل وجه.